السلام عليكم. طبعا اليوم عندنا عصارة ألو بروبلس الأمريكية، مثل ما تشوفون ألو بروبلس كريم. طبعا العصارة غنية عن التعريف، علاج جفاف البشرة وتقشرها والحساسية وترطيب عميق للبشرة، شد تفتيح البشرة. مثل ما تشوفون البروبلس هي مادة يكونها النحل وتعتبر مضاد حيوي، كذلك تعالج حب الشباب، تصفية للبشرة وترطيب، نضارة وشد، تغذية عميقة للبشرة. طبعا مثل ما تشوفون هذه العصارة الحجم عملاق، من إنتاج شركة فوريفر الأمريكية. طبعا تحتوي على فيتامين إي ومضادات الأكسدة، تحارب التجاعيد وعلامات الشيخوخة، ترطب وتغذي وتنعم البشرة بدون أي آثار جانبية، خالية من أي آثار جانبية. مثل ما تشوفون تعالج حتى الأكزيما والصدفية وغيرها من الأمراض الجلدية.